صبحكم الله بالخير مشاهدينا ويا مرحبا بكم في حلقة من حلقات برنامج يوميات الوسطى. برنامج يوميات الوسطى يأتيكم كل يوم من الأحد إلى الخميس ولمدة ساعة وفقرات مختلفة ومتنوعة عبر الوسطى من الذيد. صبحك الله بالخير يا جواهر. صبحك الله بالنور والسرور يا علي، شو أخبارك؟ الحمد لله تمام. أصبح أيضا مشاهدينا الكرام؟ أكيد. صبحكم الله بالخير والنور والسرور، أصبح عليكم من برنامجكم يوميات الوسطى ومن قناتكم التي تعمل على إبراز الطابع التراثي والحضاري للمنطقة من خلال برامجها التي تهدف إلى إبراز عادات وتقاليد أهالي المنطقة وموروثهم الثقافي. أعزائي المشاهدين بنكمل معكم فقراتنا، ولكن خلونا نطلع هذا الفاصل وراجعين لكم. اللهم أنت لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن اليوم سعداء بانطلاق هذا الملتقى، ملتقى مليحة في دورته الأولى. طبعا من ضمن أجندة برامج دائرة الثقافة هنا في هذه المدينة المميزة وهذه المنطقة العزيزة على قلوبنا، منطقة مليحة. لله الحمد، الحضور كان مميز، الفقرات كانت أيضا تم انتقائها من خلال لجنة متخصصة لله الحمد. يعني اليوم التفاعل كبير جدا، وطبعا كل ذلك نحن نحاول قدر المستطاع أن نجسد فكر سمو حاكم الشرق حفظه الله تعالى في برامجنا بشكل عام. فبالتالي اليوم هذه الأمسية الجميلة في هذا المكان الجميل في هذه الصحراء الجميلة، لله الحمد. هناك برامج كانت مميزة، ابتدأنا بمسرحية الجائزة، مسرحية متخصصة حق الأطفال، وهناك أيضا هذه هناك اوبريت رائع ابهر الجميع، كل من شاهد هذا الاوبريت، بالاضافه ايضا للامسيه الشعريه. توفقنا لله الحمد، وكل ذلك مثل ما اسلفنا بتوجيهات الحاكم الله يحفظه، ونحن بحول الله تعالى مستمرين في هذه جدتنا. ان شاء الله بعد في مطلع الشهر القادم سنكون في منطقه شيص ايضا بعمل رائع. بعدها ان شاء الله بيكون في نحوه، وننتقل في بدايه شهر مارس في خرفكان، مهرجان خرفكان، وسننهي في الربع الاول من العام في ايام وادي حلول الشله الشعبيه بحول الله تعالى. البرامج مستمره والحمد لله يعني على هذا النجاح، وشكرا نشكر الجميع، نشكر الجميع على هذا التفاعل، نشكر كل المؤسسات وعلى راس ايضا الوسطى التي بالفعل هي ساندتنا في كل فعالياتنا وفي كل هذه البرامج بحول الله تعالى. كل الشكر لكم والحمد لله رب العالمين على هذا العمل الرائع اللي بالفعل شاركنا فيه نخبة كبيرة جدا من الممثلين. لكن ما يثلج صدري يا أخي هو ان احنا نجحنا في مشاركه اهالي هذه المنطقه في اوبريتنا ايضا وفي اعمالنا. يعني شوف الشياب والاولاد وصغار وكبارهم ايضا شاركونا، فبالتالي يبدو لي انه هذا هو النجاح. الحمد لله رب العالمين. والشارقة جار الأدب تسوى النواظر والهدب، قلوبنا لها رتب عهد علينا نلتزم، صبي
صبيان يا كبار الشيم يواب الله يواب سلطان بالفكر المنير والحب والصدق الكثير خلى أرضها كالحرير واسمها ما له اسم صبيان يا كبار الشيم يواب الله يواب سلطان يا الرجل الفريد يا المعدن الصلب الفنيد لبستنا الثوب الجديد نفاخر باسمك صبيان يا كبار الشيم يواب الله يواب تراثنا وسط القلوب في عيوننا في كل الدروب شمسه وما تعرف غروب من عهد زايد والقدم صبيان يا كبار الشيم والمسلمين يكبر الله أكبر. رجعنا لكم مشاهدينا، ما زلنا مستمرين معاكم بعد الفاصل. تحت رعاية صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة، ينظم المركز الإقليمي لحفظ التراث الثقافي في الوطن العربي إكرم الشارقة الملتقى العربي للتراث الثقافي تحت شعار المعرفة مستقبل تراثنا خلال الفترة من 6 إلى 8 فبراير المقبل. الملتقى العربي للتراث الثقافي مع الدكتور زكي أصلان مدير المركز الإقليمي لحفظ التراث الثقافي في الوطن العربي إكرم الشارقة. صبحك الله بالخير دكتور. أهلا فيكم. يا هلا فيكم دكتور. جهود الإمارة بقيادة صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة حفظه الله ورعاه في حفظ التراث وحماية الموروث الإنساني والثقافي وصيانة المنتج التراثي والتاريخي، كيف تراها وما هي انعكاساتها؟ طبعا الشارقة هي تحضن المنظمة، مكتب للمنظمة التي هي مقرها الرئيسي في روما. نعم. وهذا أيضا دليل على اهتمام الشارقة في الثقافة وفي التراث بشكل عام في سياق يعني الاهتمام العربي بالذات في أعمال الحفاظ على التراث. نحن الآن موجودين حتى في منطقة مليحة، وهي منطقة مهمة جدا يعني لها حتى ميزات هامة. فأنا سعيد أكون معكم اليوم، سعيد أنه المركز موجود في الشارقة، وسعيد أنه الملتقى اللي نحن بصدد عقده الأسبوع القادم حيكون في الشارقة. فالشارقة لها ميزات في مجال التراث، الثقافة، وأيضا التعليم بشكل عام. فهي منارة، ونحن طبعا تحت رعاية صاحب السمو نقوم بأعمال عديدة من خلال هذا المركز اللي هو مقره في المدينة الجامعية، في نشر المعرفة وتطوير الأساليب التي من شأنها يعني الحفاظ على التراث بمعايير دولية ومقاييس حسب يعني المنظمات التي أنتمي إليها. دكتور، طبعا قبل ما نخوض في تفاصيل هذا الملتقى الإبداعي المتميز، لو نتحدث حول المركز الإقليمي لحفظ التراث الثقافي، نتكلم عن تأسيس، الرؤية والأهداف. الحقيقة المركز أنشئ في عام 2014 بدعم سخي يعني من صاحب السمو حاكم الشارقة حفظه الله، وكنا نحن نعمل مع الشارقة منذ عام 2008. كان هو برنامج ابتدأ لخدمة الدول العربية من روما. ابتدأنا قبل يعني بعد بضعة سنوات قبل ما عقدنا اتفاقية مع إمارة الشارقة. وبدأنا بالعمل في أنشطة عديدة تعليمية وأيضا تدريبية في مجال الحفظ المتكامل ما نسميه في لحماية التراث وحفظه بأحدث الأساليب وأيضا بحسب المعايير الدولية. فبعد هذا التعاون الوثيق بين المنظمة وبين إمارة الشارقة في عام 2011
تم تجديد لهذه الاتفاقية، وكان ضمن هذه الاتفاقية بند لإنشاء مركز إقليمي لحفظ التراث لخدمة الدول العربية. فكان هناك مشاركين دائما يعني من موريتانيا للخليج العربي، فكل الدول العربية دائما متواجدة وموجودة. فهذا المركز فكرته أنه هو الرؤية هي كما ذكرنا يعني في فكرة نشر المعرفة. نعم. هذا يعني الشيء الأساسي اللي نحن بصدده من خلال أعمال عدة، من خلال أعمال ما نسميه ببناء القدرات المؤسساتية، من خلال أيضا نشر المعلومات من خلال الدراسات والأبحاث التي نقوم بها، وأيضا من خلال التعاون في مشاريع ميدانية نعم. في الحفاظ على التراث، سواء طبعا لما نتكلم على التراث نحن منظمة الإيكرام هي منظمة تعنى بما يسمى بالممتلكات الثقافية، فهو الجانب التراث المادي بما يحمله من كل المعاني الغير ملموسة. أيضا كيف نقوم بحماية مثلا مواقع مثل موقع مليح اللي نحن موجودين فيه، أو أيضا المقتنيات الموجودة في المتاحف. فالفكرة هي من خلال هذه الأعمال التعليمية وتطوير أيضا السياسات في الدول المختلفة، من خلال تطوير مثلا الأطر القانونية، الأطر المؤسساتية. نقوم بوضع إرشادات لمساعدة الدول. فنحن منظمة تسمى عبر حكومية، ففيها دول أعضاء. كل الدول أعضاء، كل الدول العربية موجودة أعضاء في هذه المنظمة. الآن عندنا 136 دولة عضو، طبعا هم أعضاء باليونسكو اللي هي المنظمة المنبثقة من منظمة اليونسكو. وأنشأت المنظمة بداية في الخمسينات بعد تدمير بعد الحرب العالمية الثانية. كان هناك إحساس دولي في إيجاد منظمة ومركز ليعنى بالمعايير والمنهجيات التي نقوم بها في عملية حفظ التراث. فهذه هي الرؤية، وهذا هو العمل الذي نقوم به من خلال مكتب للمنظمة في الشارقة في خدمة الدول العربية بالذات. أيضا دكتور أسلفت بالذكر أن في العديد من الدول شاركت، هل في عدد معين من كل دولة أنهم يشاركون أو من الأعداد مفتوحة للمشاركة؟ الحقيقة نحن منفتحين للإفادة قدر المستطاع، وهناك دائما مشاركة من جميع الدول. أحيانا تتفاوت، يعني أحيانا هناك دول ممكن تكون أكثر، يعني العدد منها أكثر بسبب يعني، لكن العدد مفتوح. المفتوح مفتوح. نعم. الملتقى العربي للتراث الثقافي، ما هي الرسالة التي يحملها الملتقى للجمهور؟ الحقيقة الملتقى هذا يعني يأتي في وقت حرج يمر به التراث الثقافي، بالذات في بعض الدول العربية بأوقات حرجة. تعرف يعني أنتم يعني تعلمون ما جرى لتدمير من هذا التراث في الأعوام القليلة الماضية. فالهدف أن نراجع أولا أنفسنا في يعني الفكرة هي نحن كثقافة عربية نؤمن بأن المحافظة على هذا التراث هي جزء أيضا من ثقافتنا ومن حتى معتقداتنا، في أنه كل مثلا هذه الآثار التي هي موجودة هي عبرة للناس نستفيد منها، وهذا ما أيضا يذكره القرآن يعني حتى. فالفكرة من هذا الملتقى أنه نرجع ونفكر في كل هذه الأمور. لماذا نحافظ على هذا التراث؟ وما هو هذا التراث بالضبط الذي يجب أن نحافظ عليه؟ لأنه هناك يعني تشوه في مفهوم أهمية الحفاظ، وأيضا ضرورة الحفاظ على ما تحتويه يعني الأراضي يعني الموجودة فيها هذا التراث الغني في منطقة الخليج أو في منطقة البحر المتوسط، أي بما يعني الدول العربية بشكل عام. الدول العربية. فهي من أغنى الدول التي فيها هذا التراث.
فنحن من واجبنا هناك ناحية نحافظ توعوية عليه، صحيح. من خلال هذا الملتقى أن نعي بأهمية الحفاظ على التراث، وكيف ممكن أنه سوية من خلال أدوات مختلفة، وبالذات في المجال التعليمي والتوعوي، حتى في المدارس أو حتى في المتاحف. والشارقة يعني زاخرة بهذه المتاحف التي صحيح. هدفها الأساسي أيضا تعليمي. فإذا فهمنا فحوى وأهمية هذا التراث سنقوم بالحفاظ عليه. صحيح. فإذا ما فهمنا هذه ما راح الأهمية يهتم والمعاني بهذا الشيء. والرسائل التي صحيح. يحملها هذا التراث، معناته نحن يمكن ما نهتم. وهذا للأسف هو اللي حاصل في العديد من الدول، لأنه الوعي يعني لا يوجد كما هو نعم. مفروض يعني أنه يكون. فالفكرة أيضا هناك جانب توعوي. فالملتقى له محاور ثلاثة، يعني يجيب على ثلاثة أسئلة: ما هو هذا التراث الذي نتكلم عنه؟ وما هو التراث في سياق الثقافة العربية، ثقافة المنطقة التي نحن موجودين فيها بتنوعها وباختلافات يعني بالاختلافات الثقافية الموجودة حتى في نفس المنطقة. وأيضا كيف لماذا نحافظ على هذا التراث، وما هي التأثيرات التي خلتنا أيضا أنه يغيب هذا الاهتمام. يعني سنناقش أيضا التأثيرات. هناك تأثيرات مرت بها الدول العربية جميعا أفقدتنا من أهمية الوعي بأهمية هذا الحفاظ. صحيح. فتأثيرات عديدة، تأثيرات أو التطور، تأثيرات أخذنا بالتطور التكنولوجي بالذات، وهو من المفروض أنه يساعدنا أكثر في إبراز هذا التراث. فأيضا مرت الدول العربية بفترات مثلا من الاحتلال أثرت على القوانين ونظرة الناس للآثار، حتى الآثار اندثرت والتراث اندثر وأهملت. بالضبط. فالملتقى يتطرق لكل هذه المواضيع: ماذا، لماذا، وأيضا كيف نحافظ إذا فهمنا هذا الشيء. كيف نحافظ دكتور؟ يعني نحن هناك في نظرة. هذه منطقة أثرية، كيف نحافظ عليها؟ أول شيء طبعا المجهودات التي أقيمت مؤخرا في هذا الموقع الذي أنا عرفته نعم. قبل إنشاء هذا المركز. نعم. لما كانت موجودة يعني نروح نزور القبور مثلا. نعم. في هذه المنطقة ما شاء الله مهمة جدا. عارف المنطقة. مهمة جدا، وهي أيضا مهمة في الناحية طبيعية. نعم. فمنطقة البحيث يعني من أهم المناطق الأثرية ومليحة. نعم. من أهم المناطق حتى دوليا. ولهذا السبب يعني نحن بمساعدة الإمارة والدولة نعم. وضعت هذه المنطقة أيضا ضمن اللائحة، ما يسمى اللائحة التمهيدية للتراث العالمي. فهي تحتوي معاني وقيم استثنائية مهمة، ليس فقط للناس الساكنين اللي لازم يفهموا هذه القيم أو نحاول نوصل لهم، لأنه في مجال الآثار وصول المعاني التي يحملها مثل هذا المكان صعب للناس. صح. فهناك واجب على الأثريين وعلى العاملين في هذا المجال في تبسيط هذا الفهم. والمركز الذي أقيم مؤخرا هو يعني في سياق إيصال هذه الرسالة لأهمية هذا الموقع. صحيح. فنحن بحاجة، يعني واحدة من الكيف هي كيفية إيصال المعلومة بأهمية هذا المكان. والمركز يقوم، الوسيلة هو المركز. صحيح. الوسيلة هي وسيلة أيضا تعليمية تثقيفية، وسيلة أيضا توعوية. ونحن بحاجة لوسائل مختلفة حتى في المدارس. والشارقة رائدة في هذا المجال. يعني حتى المفهوم المتاحف اللي موجود في الشارقة أو في مثل هذه الصروح المهمة، هناك الجانب التعليمي الذي يهتم به صاحب السمو بشكل كبير. يعني نزور المتحف الإسلامي نفهم أكثر عن ثقافتنا وعن تراثنا، نزور متحف الآثار والمنطقة هنا في مليحة نفهم بشكل أفضل أهمية هذه المنطقة من خلال هذه الوسائل الإيضاحية اللي موجودة مثلا في هذا المركز. طبعا أيضا دكتور، يعني هالمراكز موجودة تفيد الأجيال الجديدة بالضبط. أكثر ما تفيد الكبار يعني. صح.
يعني عشان هيك احنا المدارس بنركز على المدارس، أكثر شيء لانه صح الجيل الجديد هو مهم جدا. نعرف عن التراث. بالضبط، لانه نحن مرينا الجيل اللي نحن كنا فيه، يعني كان في اهتمامات مختلفة صحيح. وغياب وعي والى اخره. فكيف نحن نحاول في ادراج مثلا مواضيع التراث في الأنشطة المنهجية ولا منهجية إلى صحيح. آخره. نعم. دكتور، لننتقل للحديث عن التحضيرات الخاصة بالملتقى واللجان العامل على تنفيذه وطبيعة دور كل منها. الحقيقة الملتقى أخذ يعني مدة طويلة من التحضير، لأنه الحاضرين اللي رح يكونوا موجودين أيضا هم من الفاعلين والمؤثرين في مجال الثقافة بشكل عام، وحرصنا انه نبرز التراث من خلال السياق الثقافي الاكبر. فهناك الحقيقه فرق مختلفه تعاونت في استقطاب مثلا فنانين مميزين سيكونوا في هذا الملتقى، لانه ايضا من خلال الفن ممكن نبرز اهميه هذا التراث في هذه الدول وتوصيل الرساله وتوصيل هذه الرسائل. فهناك مثلا الفنان محمد صبحي حيكون موجود، فنان نصير شمة، موسيقي، ممثل الى اخره. هناك اعلاميين بارزين سيقوموا بالحوار بين المختصين المختلفين في مجالات مثلا الروايات، هناك والأدباء، هناك أيضا ناس اعتنوا في هذا المجال من خلال الكتابات التي قاموا بها. يعني أذكر مثلا المعمارية سعاد العامري لها كتب في فلسطين في مجال التراث، وسين الأعرج من الجزائر. هناك أيضا يعني مش حأذكر كل الأسماء، لكن هناك أسماء الحقيقة بارزة حتكون موجودة في الملتقى، لأنه رح نناقش في هذا الملتقى أيضا كيفية إبراز أهمية التراث من خلال السياق الثقافي الأوسع، من خلال الأفلام مثلا، من خلال البرامج الإعلامية. فكيف نقوم نحن بإيصال هذه الرسالة التي تكلمنا عنها بالشكل الأفضل من خلال وسنقوم بالحديث مع كل هؤلاء الذين يعملون في هذه المجالات. هناك أيضا ناس مهتمون يعني من الدول المختلفة حيكونوا موجودين معنا، تم الاتصال بهم وتأكيد حضورهم. هناك سمو الأميرة وجدان التي تهتم بموضوع الفن الإسلامي من الأردن. هناك من دول مختلفة في مجال العمارة مثلا، هناك المهندس راسم بدران وهو معروف عالميا في مجال العمارة الإسلامية. وهناك من دولة الكويت الأستاذ سليمان العسكري صاحب مجلة العربي، وهو مدير مركز للأبحاث الخليجية أيضا في الكويت. يعني أذكر بعض الأسماء لأعطيكم فكرة عن الناس اللي حيكونوا موجودين، وهم كلهم أناس فاعلين في هذا المجال. فسيتم الحوار معهم لنصل إلى وضع نوع من استراتيجية نوصلها لوزراء الثقافة العاملين في الدول العربية. رح يكون عندهم اجتماع في شهر نوفمبر القادم من خلال المنظمات الشريكة. يعني عندنا منظمات مثل منظمة اليونسكو اللي هي المنظمة الأم، أيضا إيساسكو المنظمة الإسلامية للتربية والثقافة والعلوم، إرسيكا مركز الأبحاث للفنون والتاريخ الإسلامي في إسطنبول، وأيضا عندنا المعهد العربي في باريس. العديد من المنظمات، هذه كلها المنظمات حتكون متواجدة أيضا معنا لنرى معا كيف نوصل هذه الرؤية التي نتوخاها يعني من خلال النقاشات التي سوف تتم في هذا الملتقى من خلال هؤلاء الناس العاملين والفاعلين في هذا المجال، لتطوير السياسات الثقافية بشكل خاص، وبشكل أدق حتى تطوير ما هو مهم في وضع سياسات تتبعها إن شاء الله يعني الدول في المستقبل في مجال التراث الثقافي وحماية التراث. يعني أنا كنت في دافوس قبل أسبوع، كان هناك اجتماع لوزراء الثقافة الأوروبيين. صحيح.
كان هناك اهتمام من جميع هؤلاء الوزراء في دافوس، في اجتماع، طبعا اجتماع اللي هو الورلد ايكونوميك فورم، المنتدى الاقتصادي العالمي. نعم. في دافوس. هو له الجانب الاقتصادي، لكن الجانب الثقافي، كيف ندخل الجانب الثقافي في أعمال التنمية الاقتصادية وأعمال التنمية الاجتماعية، كان في صميم البحث. نحن نتأمل أن نصل لما يحاول أن يوصله، مثل يعني هذا مثال يعني لمناطق من العالم هم بصدد وضع مثل هذه السياسات وإدخال الثقافة والتراث كعنصر أساسي في التنمية المجتمعية والتنمية الثقافية بشكل عام. نعم، يمكن لأن سويسرا أصلا هي هادية اي بس هم الوزراء كانوا من جميع الدول الأوروبية الموجودين في هذا الاجتماع، فنحن نتوخى أنه هذا الملتقى يتم من خلاله وضع إطار يطرح على الطاولة لوزراء الثقافة، ونأمل يعني هم استعملوا مثال للمغني ألتون جون، يعني نقول انه اذا الواحد بيحلم لنفسه هو مجرد حلم، لكن اذا حلمنا معا صحيح. ممكن انه هذا الحلم يتحقق، يوصل للجميع. صحيح. فيعني هذه الامور طبعا بدها نوع من التفاؤل والامل في المستقبل. مثل ما انت متفائل دكتور، يعني لازم الواحد يكون عنده التفاؤل والامل لنصل للحفاظ على هذا التراث الذي يستحق العناية صحيح. ويستحق الحفاظ عليه، لأنه مهم ليس فقط للمجتمعات ولكن أيضا للإنسانية بشكل عام. صحيح. نعم. إلى جانب دولة الإمارات تشارك في أعمال الملتقى العربي للتراث الثقافي عدة هيئات ومنظمات عالمية وأقليمية وشخصيات مؤثرة، لو نتكلم عنها بالتفصيل. ذكرت أنا بعض المنظمات. نعم. وهناك شخصيات مهمة ذكرت أيضا بعضها. يعني ضمن البرنامج سيكون عندنا مثلا في الجلسات دكتور مثلا من السودان، دكتور يوسف فضل حسين اللي هو كان مدير جامعة الشارقة المؤسس، دكتور زكي نسيبة معالي وزير الدولة، دكتور زكي نسيبة. طبعا حتكون ايضا معالي وزيرة الثقافة ان شاء الله تكون موجودة معنا، اكدت حضورها. حيكون ايضا يعني ذكرت بعض الاسماء مثل الفنان محمد صبحي، دكتور حسن أوريد من المغرب، دكتور الأستاذ بلال البدور هو أيضا معروف من الإمارات، الدكتورة سلمى الدملوجي التي كانت مهتمة أيضا في الحفاظ على العمارة الطينية من الجامعة الأمريكية في بيروت، دكتور طارق والي من مصر وهو مهتم في عمارة حسن فتحي التي هي تعتبر من العمارة العالمية في تسمى عمارة الفقراء في مصر. فهذا فحيكون موجود معنا. وهناك دول مختلفة، دكتور طلال عقيلي من سوريا، ذكرت سمو الأميرة وجدان من الأردن، السيد جاد ثابت والأستاذ معاوية إبراهيم اللي هم كانوا أعضاء في لجنة التراث العالمي وهم فاعلين في مجال الحفاظ في لبنان وفي الأردن، الأستاذ إحسان فتحي من العراق، وهناك أسماء كثيرة يعني لا يتسع الوقت إني أذكرها، لكن هناك زخم من الحضور المهم. سمو الأميرة دانا اللي هي تعمل في الحفاظ على مدينة البتراء في الأردن، الأستاذة مينا المغاري والدكتورة راوية مجذوب اللي هم كانوا مهتمين في مجال التعليم في مجال الحفاظ على التراث في لبنان وفي المغرب. وأيضا هناك أجانب من المؤسسات المهمة مثل منظمة الإيكوموس اللي هي المجلس الدولي للحفاظ على المعالم والمواقع، سيكون ممثلين السيدة سوزان دانير، دكتور ستيفانو دوكارو المدير العام السابق للمنظمة، وهناك ممثلين من دول مثل كندا وأمريكا، مدراء للتراث الثقافي في هذه الدول، وأيضا من سويسرا ذكرنا أسماء السيدة باتريسيا كيل، جون روبنز
أوليفر مارتن وجان لوي لوكسان من بلجيكا. فهذه حتى تعطيكم بس بعض الفكرة عن، وهناك أيضا من السعودية ومن البوسنة حتى. طبعا دكتور، يعني الجميل في هالملتقى أنه يضم العديد من الأشخاص والعديد من الدول. لو ننتقل دكتور الحديث عن الجائزة الكبرى لحفظ التراث الثقافي في المنطقة العربية، نسلط الضوء عليها، طبيعة هذه الجائزة وفنائها وأهدافها. هذه الجائزة في صميم عمل المنظمة ومكتب المنظمة في الشارقة، لأنه مثل ما ذكرت في بداية المقابلة نهتم في الممارسات الأفضل في تطوير والرفع من سوية الممارسات الأفضل في الحفاظ على التراث الثقافي، سواء في المواقع أو في المتاحف أو من خلال الوسائل الإبراز مثل المركز الذي نحن فيه الآن. فالهدف هو وضع هذه الجائزة لتشجيع المشاريع التي تتبع المنهجيات الدولية التي نحاول أن نروج لها، بحيث أنها تحافظ على التراث للأجيال القادمة تبرزه. فكان عندنا هناك مشاريع عديدة من دول عربية مختلفة في هذا تقدمت، واللجنة التي هي مسؤولة عن تقييم هذه المشاريع ستكون موجودة معنا قبل يومين من الملتقى. حيكون منهم يعني ناس مهمين أيضا، حتى اللجنة هي شخصيات مهمة ستشارك في الملتقى. ذكرت منهم مهندس رسم بدران، المهندس سعاد العامري، هناك أيضا السيد مراد بوتفليقة من الجزائر، السيدة منال عطايا مديرة إدارة المتاحف في الشارقة، وأيضا يعني حتى الجوري أو المحكمين حيكونوا أيضا حيكونوا متواجدين في الملتقى، وهم لهم باع طويل في الحفاظ على التراث في الدول العربية بشكل عام. نعم الدكتور، الملتقى يستهدف الخروج بوثيقة تحمل رؤية عربية حول مفهوم التراث الثقافي في الوطن العربي. ما هي توقعاتكم لمخرجات تلك الوثيقة؟ هلا مخرجات هذه الوثيقة تصب في المحاور التي تكلمنا عنها، تصب في كيف الحفاظ. يعني هي دائما احنا نسمعها دكتور، كيف نحافظ، ولكن ما يعني الحمد لله نحن يمكن في الخليج بعدنا ما زلنا الحمد لله رب العالمين محافظين، لكن يمكن مثل ما نشوف الدول الباقية يعني بدأت تندثر. في هناك الحقيقة مواقع عديدة تعرضت للاندثار، إما بسبب التطور الذي يعني حدث في هذه الدول، أو بسبب الإهمال أحيانا، وأسباب عديدة، تدمير أيضا. نعم. فالسياسات التي سنطرحها هي سياسات تنبع من الثقافة، أولا من الثقافة العربية في أهمية الحفاظ على هذا المكنوز أو الثقافي أو التراثي في الدول العربية. والتركيز يعني في هذا الملتقى سيكون على المواقع والمقتنيات المتاحف، يعني التراث المادي بما يحمله من معاني ومن لا مادية. حيكون طبعا هناك توجهات في الجانب التعليمي بشكل خاص، والجانب التثقيفي يعني بشكل عام في مجالات التوعية. وسأيضا يكون هناك منظور خاص للثقافة العربية في الحفاظ على التراث الثقافي من منظور محلي ومن منظور فهناك يعني أذكر مثلا هناك منظور غربي للحفاظ على التراث كان يروج له، يعني نحن في المنظمة حتى عملنا على هذا الشيء منذ الخمسينات، لكن الآن ظهر هناك مفاهيم مختلفة في الحفاظ على التراث. يعني مثلا في اليابان كانوا دائما يقولوا مثلا الحفاظ على المواد بأصالتها بكذا، يعني هناك أسس للحفاظ على المواد وبالتالي نحافظ على المباني مثلا. ففي اليابان مثلا المعابد التي هي موجودة هناك ليس المهم هو الحفاظ على المادة نفسها، لكن هو الحفاظ على المكان بروحانيته بالممارسات التي يقوم بها، وهو عملية تجديد لهذه المواد. فأصبح هناك منظور مختلف
للأسس التي كانت هي مهتمة فيها الدول الأوروبية في الحفاظ على الجانب المادي الملموس من أجل الحفاظ على هذه الرسائل. ونحن بحاجة لنفس هذا صحيح. المنظور الذي ينبع من ثقافتنا في الحفاظ على التراث بأسس نهتم بها. فكان هناك اجتماع في اليابان في هذاك الوقت في نهاية التسعينات في موضوع الأصالة. أين تكمن الأصالة؟ هل هي في المواد، في الحرفية، في التصميم، ولا هي في الوظيفة، في إنما نروح على الأسواق القديمة؟ هل نحن بنهتم بإحياء هذه الأسواق، حتى الروائح اللي موجودة في هذه الأسواق، ولا بنهتم في المباني؟ فنحن بحاجة لإعادة النظر في أيضا المفاهيم والإدراك والمنظور والرؤية التي صحيح. يجب أن تنبع من ثقافتنا. ما هو الذي يجب أن نحافظ عليه؟ وبالتالي يعني ما هي العناصر التي يجب أن نحافظ عليها من أجل الحفاظ على مدينة أو على مبنى أو على قطعة؟ فيعني هذا في سيستمع له الإخوة من المنظمات الأجنبية لننظر ونعيد النظر في يعني في أسس وفلسفة حتى الحفاظ على التراث من منطلق ثقافي نابع من المنطقة. صحيح. الدكتور، يعني أنا شدتني هالورقة، كيف ولماذا، شو موضوع هذه الكلمات الموجودة على الورقة؟ هي حسب قسمنا البرنامج، لأنه أول يوم رح نتكلم عن ما هو هذا التراث الذي نتكلم عنه. نعم. وطبعا رح يكون في هناك تطرق لموضوع الهوية وتطرق لمواضيع مختلفة. لما نتكلم عن عن ماذا نتكلم بالضبط؟ نعم. يعني بجوز أحيانا نأخذ هذه الأسئلة بشكل يعني لا نتطرق له بعمق، فهي فرصة أن نتكلم مرة أخرى سوية نتكلم ما هو التراث الذي نتكلم عنه بالضبط، التراث المادي الذي نتكلم عنه. الآثار، هل نهتم بها يعني في سياق ثقافتنا، أم هي فقط من عمل الأجانب والمهتمين في عمل الحفر والتنقيب الآثار، أم هي في سياق عملنا؟ نهتم طبعا في المدن الإسلامية والمدن التي نعيش بها، المدن الحية. القطع في المتاحف، هل تهمنا نحن؟ يعني هل هذا فعلا جزء من تراثنا؟ وما هو؟ صحيح. فأكيد يعني هناك قطع من العهود السابقة، فهي تراكمات تاريخية، فماذا يجب أن نهتم به؟ يعني نحن حتى وصلنا للمكنوز التراثي العربي والإسلامي، مرت العصور لحتى وصلنا لهذا. فهي يعني أنا برأيي هو جزء لا يتجزأ، يعني هذه التراكمات التاريخية جزء لا يتجزأ من واجبنا الحفاظ على كل هذه التراكمات بغض النظر عن الاهتمامات، لأن الآثار هي معروف دائما من اهتمام الجهات الباحثة الغربية. صحيح. وهو مفهوم أصلا ابتدأ من أوروبا. صحيح. إنجلترا، ألمانيا، يعني وهذه الدول. لكن هل نحن واجبنا أيضا أن نهتم في هذه التراكمات القديمة؟ طبعا بالأكيد. يعني فما هو التراث الذي نتكلم عنه؟ والسؤال الثاني، لماذا نحافظ عليه؟ إذا نحن فهمنا شو هو، لماذا نحافظ عليه؟ سؤال كبير، هناك أجوبة كثيرة للماذا من منطلقات مختلفة ومن رؤى مختلفة. ومن معتقدات أيضا مختلفة. وبالتالي إذا فهمنا هذه الأسئلة بإمكاننا أن نوصل الرسائل، لنتفهم كيف نوصل هذه المعاني والرسائل من خلال الوسائل المختلفة. نشكرك طبعا أكيد الدكتور زكي أصلان، مدير المركز الإقليمي لحفظ التراث الثقافي في الوطن العربي إكرم الشارق، على تواجدك معنا. استمتعنا طبعا أكيد بهذا الحوار الجميل، كذلك استمتعنا كيف نحن نحافظ على تراثنا ولماذا نحافظ على تراثنا بتواجدك معنا. شكرا لك. شكرا لكم. مشاهدينا، فاصل ونواصل. رجعنا لكم مشاهدينا، ما زلنا مستمرين معاكم بعد الفاصل. مشاهدينا،
نطلع نشوف هذه المسابقة الجميلة، مسابقة الشيف الصغير، ونرجع لكم. خلكم معانا. نرحب بكم في هذه المرحلة النهائية من مسابقة الشيف الصغير التي انطلقت في بدايتها في سبتمبر الماضي بالتعاون مع مركز الشيف الدولي في الشارقة. مسابقة شيف الصغير بالتعاون مع مركز الشيف الدولي بدينا فيها من سبتمبر 2016. كانت على مجموعة في مراكز مدينة الشارجة، ومجموعة في مراكز مدينة الوسطى، ومجموعة مراكز الشرقية. تأهلوا من هاي المراكز من كل مجموعة مركز الحيرة ومركز الثميد ومركز خورفكان. اليوم إن شاء الله التصفيات النهائية في المسابقة، ونتمنى لهم الفوز إن شاء الله. نحن هاي الفعالية بديناها تقريبا من 2016 ببرنامج متكامل كان جدا جدا ناجح على مدار السنتين اللي مضوا، وكان في عنا أكثر من مستوى مبتدئ متقدم، ولو وصلنا لمرحلة التخريج هاي إن كان بمدينة الشارقة بالمنطقة الشرقية والمنطقة الوسطى. وكان كل فترة نعمل مثل مسابقة للمنطقة الشرقية، مسابقة للمنطقة الوسطى، ومسابقة لمنطقة الشارقة، ويكون معنا المراكز الأول والثاني والثالث. والحمد لله وصلنا لهالمرحلة هاي معنا المتسابقين من على مستوى إمارة الشارقة، وإن شاء الله يكون إنه الفائدة إلنا وإلهم. مسابقة الشيف الصغير هي الفاينل بالنسبة لثلاث مناطق على الشارقة، المنطقة الوسطى والمنطقة الشرقية ومدينة الشارقة. فهذا الفاينل بين الثلاث مناطق هذول راح اليوم يتنافسوا فيه الثلاث فرق الموجودة. المعايير طبعا احنا في عندنا درجات مثلا لمية، عندنا مثلا 20 مثلا علامة على النظافة، في عندنا على البرزنتيشن، في عندنا على التست. ففي معايير معينة احنا بنختارها بالنسبة لجنة التحكيم بالنسبة للأطفال. أنا من ضمن الحكام بمسابقة الشيف الصغير، ونحن المعايير اللي بناخذها نظافة الصحون والمكان، وعدم إهدار الفواكه والخضروات، وتزيين الصحون وتقديمها، والطعم. أنا مشاركة في مسابقة الشيف الصغير وفزنا المركز الأول، وأنا الحين إن شاء الله الحين بنفوز في هالمسابقة في المركز الأول. بعد شاركت في هالمسابقة عشان أنا أحب أتعلم الطبخ وأحب أطبخ. حبيت أشارك في المسابقة عشان تعلمنا وايد أشياء، كيف نمسك السكين وكيف نقطع الفواكه والخضروات، وكنا قبل يعني ما كنا نعرف الأشياء. لما دخلنا هذه البرنامج عرفنا وايد أشياء، وفزنا بالمركز الأول على مستوى المراكز، وإن شاء الله الحين حابين نفوز بالمركز الأول على مستوى الشارجة. اليوم ثلاث مراكز من ثلاث مناطق في الشارجة، المنطقة الوسطى والمنطقة الشرقية ومدينة الشارجة، تنافسوا مع بعض. شفنا منافسة حلوة ما شاء الله، نتائج مبهرة. كان في معنا حكام من جمعية طهاة الإمارات بالإضافة لإدارة مركز الشيف الدولي، فكانوا كانت النتائج مبهرة ورائعة. استمتعنا بشو عملوا الأطفال، ونفس الشيء شفنا نتيجة البرنامج اللي كانت خلال السنة من تدريب وطريقة استخدام أدوات المطبخ، اختيار المعدات الصحيحة والمكونات الصحيحة. حضروا سندويشات وحضروا عصائر وحضروا سلطات بالإضافة لترتيبها وتقديمها وتزيينها. كانت النتائج حلوة. الفائز كان مركز خورفكان، يعني كلهم كانوا فائزين وكانوا النتائج متقاربة، لكن هاي المسابقة حسمت لمركز خورفكان. شكرا كثير لكم للتغطية، ونتأمل أنه استمرار هذا البرنامج التوعوي ورسالتنا بنشر ثقافة الغذاء.
أعزائي المشاهدين، رجعناكم من جديد نكمل معاكم فقراتنا المتنوعة والمختلفة. الأشجار المحلية ثروة بيئية وطبيعية مهمة تحرص الدولة على الحفاظ عليها وتنميتها، ورغم محدودية الغطاء النباتي فوق رمال الصحراء إلا أن الإماراتي عبر تاريخه الممتد تمكن بذكائه الفطري وعبقريته في التعامل مع بيئته المحيطة، أي يصنع منها الغذاء ويستخلص منها الغذاء ويتفاعل مع الطبيعة بمختلف أشكالها كجزء من حياته اليومية. للحديث حول هذا الموضوع يسعدنا يكون معنا الوالد محمد مطر. صباح الخير بويا. مرحبا مرحبا. يا هلا فيك، نورتنا. بويا، بداية لو نتكلم عن البيئة الزراعية في دولة الإمارات كيف تتميز؟ والله تتميز طبعا بالاشيار، بالنخيل، بالإبال، يعني الإبال هاي اللي تعطي منظر تراها. صحيح. في دولة الإمارات. زين؟ والاشيار منها الغاف، منها اللي داخل المزارع، منها الغاف، السمر، الأمي، نقول الحمضيات نسميها نحن. زين؟ ومن جميع الاشيار اللي فيها النخيل. النخيل هذه ما شاء الله عليها في دولة الإمارات، من يعني هني بنها ما شيء، في دولة الإمارات ما شيء هني غير النخيل المبعدة في الإبال، في مثل عندك شوكة موجودة هناك. هي شوكة، حتى منيعي، محافظة نويي، هذه الناس كلهم بنها هني ما فيه. هني بس الأول كان بس الطواية، يعني البير هذا نسميه البير، الطواء اللي كان هني وعيشنا نحن عليهن كانت الطواء بس، ما جاء مزارع، صحراء. كانت الصحراء هاي الأراضي ما فيها إلا الإبال والأشيار مثل الغاف والسمر. من بعدها قمنا نشوف كل هذا. من بعدها يوم الحمد لله يانا اتحاد ويانا الخير، كل خذ له قطعة وزرع، حفروا وربوا رقوق. ابونا حياة الشيخ خالد الله يرحمه، زين، وزع لهم، طلع لهم مكاين صغار، وشغلوا وحفروا طباء وحفروا رقوق وركبوا عليها مكاين وشغلوا، سووا مزارع. شو اللي قاموا يزرعون على كبر فيه؟ زيد هذا. نعم. زين، وزرعوا من كل الاشياء عاده. نعم. من الزراعه، من الطماط، من كل يعني جميع الاشياء نقول. والحمد لله اللي حافظ على هذا، تراهم الناس حافظت على هاي المزارع وعلى هاي اللي في الحيور تمت، اللي بيقول نحن اللي في الحير، في مثل البلد اللي في الحيور خايزه عنا، خلاص هاي تركوها. كان حد يصير بس يعطي ماي ولا يعطي شيء، ولا تركوها الاستقامه هني بالمزارع اللي عندهم، والخير والله زادهم من الخير ان شاء الله. الله ان شاء الله امين يا رب، يرحم روح زايد، امين يا رب، ويطول عمر ان شاء الله خليفه ان شاء الله، ان شاء الله، واخوانه والشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي، الله ان شاء الله يطول اعمارهم ويبجيهم. امين. وظهر لنا والنباتات عاشت استوت هني الحين ما شاء الله. الحين شو هي النباتات الموجوده عندنا المحليه؟ محليه؟ ايه. اللي هني عندنا الغاف وعندنا السمر وعندنا وهذا الاشخ اللي مستوي والليمون وايد، يعني اللي بالمزارع. والنبج اللي عندنا اللي بالمزارع عندنا نحن نطلع اللي بالمزارع. اللي برا اللي عايه وبعده السمر والغاف. هذا اللي برا، هذا اللي قاوي يعني شداده الحر وشداده يعني الغاف والسمر والسدر. نعم. هذا اللي يقاوي يعني الحر والغبار والهواء، يعني تلقاه ما شاء الله عليه غادي الاشيار. صح. وباقي الاشيار مثل من رمل، من ارطه، من الحين ما شيء راح، ما تحصل الا كان مثل محميه سوايه، وتلقى اشيارها ما شاء الله عليها مترتبه
والله ان شاء الله يطول عمر الشيخ سلطان. هذا المحميه هاي اللي سواها من بقعه هاي بالرشيد وياي ما شاء الله عليه. شو قاضي الارطه والخير، وهاي يقولون ان شاء الله بيسوي بعد محميه منها ان شاء الله. وان شاء الله الدنيا بتزين ان شاء الله. ابوي نتكلم عن حراره الجو والماء المملوح ياثر على النباتات؟ اي نعم. الملح الجو الغبار والملوحه الماء تاثر. انت لو تنسقه هذه الشياره مثل ليمون ولا شيء يعني شياره وهي نخله يأثر عليها، تلقى جدعها شابي صح، يعني تقول ممصوص ما وصلنا الملح ما شيء يعني فيها يعني تغذيه قويه. غير ما شاء الله عليهم المزارع والهذا الاموال اللي في المزارع يغذونها بالسم، يغذونها بالماء، يغذونها يحطونها كان مالح يحطوا لها تحليه. الحين ما شاء الله عليهم الناس طوروا شوي احسن من الاول. الاول انه حلو، انه الاول ما يحتاجون تغذيه مثل هذا. انه حلو الاول. وديان تيري، وديان الاول تيري واصل لين تحت الجبال من جاي. صح. في كل مكان يعني مثل وادي حتى، وادي شوكه. نعم. وادي شوكه هني مره عند الحمر سميه جبالها اسوى الحمر. هذا الماي لين هني شرجه خويره يزجي ماي تلقاها الغير يجري. الحين ما هي. الحين من جهه الله عطاهم نزل عليهم رحمه زين. بعد يومين ما تلقى لها اثر يعني الرحمه. نعم. ما شيء ما تاثر بالارض، الارض ميته. الارض ما ياخذ الاول علينا بالاسبوع. اسبوع كامل ياخذ من الخميس الى بالخميس الجاي المطر ما يفوت عنا الا هاي جاي وساير يعني. الحين الاجواء تغيرت. الحين ماشي. زين ابوي لو تكلم عن الامراض اللي تصيب النباتات شو هي؟ الامراض طال عمرك اللي تصيب النباتات فيه دويبه يعل نسميه يعل. هذا اسود هذا يحدر. وفيه دود عاقور نسميه عاقور، هذا يدخل النخله زين وياكلها. عشان شو؟ على سبب انه سماد، يحطوا له سماد ولا سماد يعني ما فيه يعني سموم ما فيه شيء. هذا الدويبه هاي تحدر حتى النخله. مره خباق تخابق النخله وتاكلها. كيف تعالجون النبته؟ يعالجونها بالسم. بشو؟ بالسم. يجيبوا له سموم. سم. ايه. نعم. السم مال اي نعم. ليه ما راح ياثر على النبته؟ لا هذا يجتل الحشرات اللي تمر بهاي النخله. نعم. يجتلها. نعم. وخلاص ينكب منها الحشرات هذه. الحين هذا الوقت هم يسمون الاشجار النخيل. نعم. هذا الوقت اللي عليك يسمون لان النخيل الحين مجبل ثمره. نعم. يطلع النخله الحين تطلع ما شاء الله، حد نبت وحد بعده. الحين ما شاء الله النخيل مجبله بالاثمار. نعم. والاشجار هذا الغاف بعد يعني كم من يوم بتلقاه الغاف هذا مسوي اكبر عن شيء؟ لا يثمر ثمار يسوي حنبل يسوي. ونفس الحين اللي سبق شو سبق السدر عندنا. السدر سوى نبج. صحيح. اول سوى يبياب نسميه يبياب صغيره يعني تلقاه مفرغ. وبعد هذا سوى نبج. الحمد لله رب العالمين على هالنعمه والامان. نعم. والحمد لله رب العالمين. الله ان شاء الله اعطينا الحمد لله شيوخ مسويين محميات عشان يحافظون على الشجر. نعم. لا ان شاء الله. الحمد لله رب العالمين. نعم. الحمد لله. نشكرك طبعا اكيد الوالد محمد بن مطر على تواجدك معنا. نعم. كل الشكر لك ابوي على وجودك معنا. شكرا لك. اشكركم طال عمركم على لي. شكرا لك. دعواكم اللي دعيتوني اياها وجيتكم كل الشكر. واشكر ان شاء الله الدكتور سلطان محمد القاسمي على تواصله وتواصلكم في هذه القناه هاي طيبه. شكرا لك ابوي ما تقصر. نعم.
أعزائي المشاهدين، وصلنا لختام حلقتنا لهذا اليوم. إن شاء الله نشوفكم في حلقات ثانية. أستودعكم الله.